السلام عليكم اخواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نروحو نديرو شوية shopping عند عمكم B&M. هنا بدا يوجدوا حوايج تاع الصيف كما راكم تشوفوا. عجبني هذا، voilà. كاين ثاني هذا الصالون تاع الجردة 129. يلا هنا دارين الحلويات. هاي Ça c'est sucette à glace. هنا ثاني sucette à l'eau. مش غاليين البنات. المهم هنا نديرو شوية دوره كاش ما نشوفو حاجة جديدة. يبيعوا ثاني في القهوة تاع les capsules. وهنا واش كاين؟ Les olives. البنات هنا راكم تشوفوا في ال prix. تبدل كامل. بكري كان بابو، اللي ما يعرفش كيفاش نقولوا، اللي ما يعرفش BM ولا B&M، كان بابو من قبل. ودرك شوفوا كي تدخلوا carrément تلقاو les produits de ménage، الحلويات كما راكم تشوفوا، les meubles تاع ال jardin. هنوري لكم هذا الخل اللي نستعملوه في ال ménage. Voilà، نحوس نشوف ال degré تاعو parce que نحوس نشري تاع 12. ما كان والو parce que في اكسيون بيعو تاع على ما اظن 7%. هنايا واش دايرين؟ واش دايرين؟ المهم فيه 5 لترات. قلنا نجرب هذو les produits البنات، فكرونا في تاع Action nettoyage multi-surfaces، تقدروا تنقوا به كلشي. وهذا ça c'est nettoyeur de sol. البنات هنايا 13 اورو ل 5 كيلو Omo. Après يجيك les parfums تاعو. صحاب الهدايا اللي حاب يدير الهدايا. اوه روعة. ايه البنات تاع لاتاي، تحفة تحفة تحفة. 6 euros. هذا مع وين نديرو لاتاي فيه روعة. من بعد يجيكم هذا. 9 euros. كي كنت رايحة عطلة تاع 3 ايام في باري، تشوفوا الفيديو تاعي، والله ندمت لي ما شريتهمش، لانه طريق طويلة، وباه ما تحبسوش كل مرة تشربوا، ديروا هكذا، ديروا واحد كيما هاك، soit ديروه jus d'orange ولا لاتاي ولا القهوة ولا الماء، يقعد لكم سخون. مانيش نشيطة في الفيديو تاعي، يلا شوية شوية تعبانه، mais حبيت برك نوصلكم الفكرة تاع المحل. راني كنت دايرتكم ثاني فيديوهات عليه، بصح كل مرة حاجة تبدل. ما شاء الله كامل المحلات يحبوا يجذبوا المشاهد. هذا وشنو؟ شوفوا واش كاين هنا، bagels sésame bagels. يدير 1 euro 79. يلا جولة برك خفيفة البنات. صح مانيش كما قلت لكم في الفيديو تاعي، مانيش حارة في الهضرة، شوية مديقوتيا، جيت نحي على قلبي. شوفوا هنايا 8 euros، روعة. لازم نشري واحد انايا، لازم، عندي غا صغير. روعة روعة روعة. Les gourdes، نعرفكم نتوما تحبوا la vaisselle، تحبوا la décoration. Regarde، البنات، قولوا لي اذا كنتوا حابين ندير لكم فيديو، زعما حابين تشوفوا حوايج importantes تاع la décoration ولا تاع لبس الاطفال ولا حوايج واحد اخرين اللي حابين تشوفوهم، نجيبهم لكم في فيديوهات نتاوعي. هكذا تحمسوني ونرجع كيما بكري نحط لكم، parce que نتوما ما تحمسوا ما والو. ديروا j'aime، ومرات كان ما كاش ال j'aime هذاك، ما كاش تعليقات، وانا نعرفكم راكم حابين تشوفوا الحوايج. المهم اذا كنتوا حابين ندير لكم فيديوهات، ما تنساوش تحطوا لي تعليقات، هكذا خالتكم وعمتكم وخوتكم تبدا تجري لكم وتجيب لكم في الفيديوهات هذيك. اضرب اضرب في القناة نتاعي. كاين حلال من هنايا تاع المطبخ. ايوا كي تحسوا رواحكم هكذا تعبانين وشوية عندكم التعاسه، روحوا المحلات. ضربوا لها تحويسه في المحل، حتى وما تشروشه، ضربوا لها تحويسه في المحل هكذا ورجعوا لدياركم، تعطيكم واحد الفكرة على التنظيم تاع الدار، على la décoration. برك ان شاء الله ما نصورش الناس، parce que مانيش قادرة ندير المونتاج ومانيش قادرة ندير ال flouter. لي هذا شنو؟ واو، قولوا لي ربي هذا الكادر واش فيه من décoration؟ سبحان الله. فيه la lumière، d'accord، فيه la lumière. الالوان. لقيت rideau كيما الصالون تاعي. Plutôt c'est هذا، هذو les chaises تاعي يجي معاه 140 على 240 سنتيمتر، 15 euros، روعة. كاش تاع 3 مترات. المهم شوفوا هذو الالوان اللي راهم دايرينهم. دوك هنا وحده قدامي، les vases. دايرين 8 euros هذا. Les rideaux blancs. Les coussins. زادو même الماكلة. نديرو دورة في les chips، chips au fromage، chips goût pizza حار يا حي. اللي يدير عرضات، les événements، يلقى هنايا. هذا الكاوكاو بدا فيه، نشوف كامل. المهم 250 grammes، non plus 1 kilo cacahuètes، 1 kilo 4 euros 99. وهذا cacahuètes grillées 2 euros 89. عندي دار لي مرة ما صورت لكمش المحلات، راني كلي حشمانة. Parce que sinon je vais la charger, je dirais Miaf. Il m'a dit non, je lui dis, imagine-toi. ايه شوفوا distributeur تاع les disques 2 euros 75. شوف اللي يحب يشري لبناتو، جاي الصيف والاعراس، اللي يحب يشري. راني نشوف لكم كاش ما حاجه مليحه جاي العيد. 1 euro 49. دايرين حوايج ملاحه. شوفوا شوفوا تلقاو le prix، تحاولوا تشوفوا حاجه ديروا pause. اوكي دايرت لكم le prix. دايرين coloration ثاني مش غاليه la coloration. انا راني نشوف même temps. دايرين لكم ثاني les céréales، gâteaux، chocolat chocolat. شنو نشوفوا هذا الباب حلال ولا لا؟ فيه l'alcool، les 4 quarts، faites attention hein. بكري كانوا ما يديروش فيه l'alcool، كنت نشري منه وانا من Aldi، ومن بعد خلاص ولاو يزيدوا فيه l'alcool. هي صح باه يشد لهم les produits تاعهم ما يدوزش، معناتها ما يعودش فيه les moisissures، بصح حنا ما ناكلوهش. هذه هي الحكاية. هنا كاين الدراري صغار وقاعد البنوتات. كاين هذا ثاني تاتاتاتات. كاين حوايج حالا شابين للدراري صغار. وهذا وشنو؟ هنا كاين اثنين، هي حاجة مليحة تقدروا ديروا فيه الماء plus le jus. راهم يتفنوا لكم في الحوايج. هنا الحوايج اللي نسحقهم. اي j'aimerais bien نشري ندير تحت ال meuble، طبعا نصورو هكذا. Je préfère ال meuble خير، لو كان يجيني روعة. 32 euros sous l'évier. اغسلوا اغسلوا عينيكم. هنا مش مكملين le rangement. كاع اللي حوس يشري لولادو صغار يعطيهم quoi. بدا يديشارجي لي ال portable تاعي. Bon، درت لكم برك دورة خفيفة. اكتبوا لي في التعليقات برك اذا كنتوا حابين اللبسة ولا décoration ولا les restaurants، هكذا ندير لكم فيديوهات تعجبكم ان شاء الله. اعطوني la motivation، نتوما اللي طلعوني بال motivation. كما قلت لكم البنات، كتضيق على خاطركم روحوا ضربوا لها تحويسه، حتى وما تشروش ما عليهش، المهم تشوفوا الحاجة جديده، تشوفوا اذا كانت عندكم الوان حابين تبدلوها، يعني ديروا القلب وتلمدوا شوية دراهم وتبدلوا ال décoration. هنا جهة تاع المقطط، المقطط، المقطط زعما القطط، الهرة. يلا اللي عنده قطوطه يكتب لي التعليق تاعه من اسفل الفيديو. هنايا الالعاب للاطفال. Le toboggan قداش يدير؟ لا مش toboggan، ترامبولين. وراه ال prix تاعها. خاص ندير وحده في الجردة تاعي هكذا. جارتي عن 100 اورو، ها هي 100 اورو، مليح. هنا كاين الالعاب الاطفال، العاب صغيرة، la piscine 9 اورو ثاني. هذا حوايج تاع la piscine نستعملهم في la piscine باه ما يعودش يخامج. معنات فيه لي الزعلق هذاك وفيه حوايج تاع la piscine، البحر. بصح تحسوه فارغ المحل. ايه البنات، parce que جارتي وصاتني عليه مرة. Voilà يا جارتي العزيزة، لقيت لك واش كنتي تحوسي لوليدك، يدير 5 euros. Pourtant انا ما شريتهمش منه. اللي يحب يشري لولادو باه يتعلموا الخط تاع ال maternelle، تاع ال CM، non، grande section و ال CP، باه يعودوا يخطوا الكتابة تاعهم كاع. ديما كنت نشوفهم عند الناس صح مش عارفة من يشروهم. هنا على الأقل تعرفوا من عند BM. Voilà الألعاب اللي يحب يدير هدايا البنات. ايه هذه قداش تدير؟ البنات اللي تحبوا ديروا الكاشينه، بصح ما كاش ال prix. وراه attends نجيب لكم ال prix، لازم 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 نجيب لكم ال prix من 8 سنوات وما فوق. والله ما كاين ال prix. هذه الاخرى على ما اظن، dommage مش دايرين ال prix. Les poussettes à bébé، قالت لي تاع les poupées، les déguisements صار ما كاينش الكبار. يلا، بهذا الفيديو نختم معكم الفيديو. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. اترككم في رعاية الله وحفظه. برك ما تنساوش تخلوا لي التعليقات تاعكم باش نحط لكم فيديوهات المرة الجايه، لخاطر ال public تاعي مانيش عارفه واش يحب يشوف بزاف. يلا، واذا كنتوا حابين نرجع للخياطه، ندير لكم قال الخياطه، قولوا لي. يلا، bye bye.